هذا تعرفوا واش هو؟ هذا conteneur حبيبي، هذا هو اللي يكون في les bateaux يهزو فيه السلعه. هذا conteneur، هذا conteneur. المراركه غيروا لهم كلش حبيبي. هاوليك كي راه ال conteneur، كي راه ولا شكل بيرو هنايا. هاوليك تاني conteneur، هذا conteneur، هذا هو اللي يكون في البابور يهزو فيه السلعه. شوف مراركه كيردو حبيبي كحل كحل. ها هو اللي ردوه طواليت، ها هو اللي هذا ردوه vestiaire، تجي تبدل حوايجك هنا حبيبي. ها هو اللي ردوه مسجد، ايوا داروه مسجد حبيبي. ها هو ليك la mosquée ب les conteneurs حبيبي. ها هو ليك طواليت، ها هو ليك conteneur، هذا رجع طواليت في المروك حبيبي. كحل كاينش، ما كاش الماء، ولا الماء يجي خطره في السيمانه، ولا citerne ولا bâche d'eau، ما كاش هادو صوالح حبيبي. الماء H24 مروك كامل حبيبي، من طنجه للقويره، كان لا citerne لا bâche d'eau. هادو يخدموا صوالح شابين حبيبي، والله غير يخدموا صوالح شابين. والله كي نجي هنا ونشوف البلاد الا يغيظني روحي، علاه بلاد الغاز والبترول وما كاش صوالح كي هادو حبيبي. والله زعما ما القنطة خويا العزيز، والله غير القنطة حبيبي. هاوليك المنتخب الوطني اسود الاطلس حبيبي. هاوليك قهوة كي راه حبيبي على البحر. والله غير صوالح بزاف شابين حبيبي كحل.